First Officer Johann Schneider. 6,000 feet at final cruising altitude. We are expecting generally good weather conditions along the route with the possibility of occasional light turbulence. Please ensure you have your seatbelt fastened at all times, even if the seatbelt sign has been switched off. I will be speaking to you before our descent to give you an update on the weather and the arrival time at New York. And our cabin service director, Ms. Jin, cabin senior Sarita, and the crew will look after your safety and comfort. We trust you will enjoy our 5-star in-flight services. Have a very pleasant stay on board. To leave the aircraft immediately, we would also like to request all customers to take their assigned seats now to allow us to close the aircraft doors in preparation for departure. Thank you. One World Alliance, Captain Borja, Captain Giovanni, and our team of cabin crew. It is my pleasure to welcome you on board Qatar Airways Flight UR701 to New York City. Operated in conjunction with our share partner airlines, American Airlines, and Sri Lankan Airlines. We would like to extend a special welcome to our privileged club members and also to members of the One World Frequent Flyer program traveling with us today. Customers interested in joining our award-winning program may enroll during the flight. This aircraft is equipped with the Arts in-flight entertainment system, as well as on-air mobile services enabling you to send or receive messages. Please be informed that smoking and the use of electronic cigarettes is not permitted anywhere on board this aircraft. In preparation for our departure, we ask that you switch your phones to flight safe mode and ensure that your seatbelt is fastened at this time. Federal aviation regulations require customers to comply with flight information signs, post placards, and cabin crew instructions at all times. As we consider your safety. ونحن على وشك الطلوع. أهلا بكم على متنة الرحلة. نرجو منكم الانتباه إلى عرض تعليمات السلامة على متن الطائرة. نود تذكير مشاهدينا بضرورة إبقاء المخارج والممرات خالية من الحقائب ووضع حقائب اليد تحت المقاعد أمامكم أو بالخلفية العلوية. لسلامتكم ضعوا الأجهزة المحمولة في وضع القرار أثناء الإقلاع والهبوط وأبلغوا جميع الأجهزة الإلكترونية وضعوها في مكان آمن أثناء الإقلاع والهبوط. إذا أوقعتم جهازكم الإلكتروني داخل المقعد لا تستخدموا أسرار المقعد بل تطلبوا مساعدة الطاقم. يرجى ربط أحزمة الأمان قبل الإقلاع والهبوط وعندما تكون علامة حزام الأمان مضاءة تتوفر أحزمة الأمان للإقلاع. لفك الحزام ارفعوا الغطاء المعدني واسحبوا طرفي الحزام. أما إذا قررتم أخذ قسط من الراحة فتأكدوا من ربط الحزام وإبقائه ظاهرا. عند الجلوس تنصحوا بعدم فك حزام الأمان. إذا نقص الأكسجين ستهبط أقنعة الأكسجين تلقائيا. قد تحتاجون لسحب الشريط الأحمر الذي سيهبط والمكتوب عليه اسحب. عند سحب القناع سيتدفق الأكسجين. ضعوا القناع على وجهكم وتأكدوا من الوضعية الصحيحة ثم تنفسوا. ثبتوا قناعكم أولا ثم ساعدوا الآخرين. يرجى الانتباه جيدا لتحديد موقع أقرب مخرج طوارئ فهي موضحة بعلامة مخرج كما هو مبين على الشاشة. ممر الطوارئ المضاء سيرشدكم إلى مخارج الطوارئ. في حالة الهبوط الاضطراري على الماء ستستخدم زلاقات الخروج كقوارب. يرجى خلع الأحذية قبل استخدامها. يمنع التدخين من عمدان على متن رحلتنا. التدخين داخل دورات المياه سيطلق جهاز كاشف الدخان. التدخين والعمل بكاشف الدخان لإجراء جنائية يعاقب عليها القانون. سترة النجاة موجودة في جانب مقعدكم أو تحته. عند سماع الترشيحات يجب إخراج التداول. ثبتوا الحزام حول خصركم مع الشد الإحيان. يجب نفخ السترة عند المنادات الطارئة فقط وذلك عبر شد الحبلين الأحمرين إلى الأسفل بقوة. يمكنكم أيضا نفخ السترة عبر الأنبوب. تحتوي سترة النجاة على صفارة لجلب الانتباه.
ضوء يشتعل عند ملامسة الماء سيوزع الطاقم الطائرة سترة النجاة الخاصة بالوقع. في حالة الهبوط الاضطراري يرجى اتخاذ الوضعية التي سيطلق لكم مشيئة الوقت. Doesn't help? No, I can just put it back. Don't worry. I was sitting in a different seat. Pick it up. أوه نيمار نهاية رائعة. هي الصافية على وشك إعلان نهاية وقت الأصلي. وإعادة طاولة الطعام إلى مكانها وفتح ستارة النافذة. لتذكر أوجه السلامة يرجى مراجعة بطاقة تعليمات السلامة في جنب المقعد. لأسئلتكم سيساعدكم طاقم الطائرة بسهولة. شكرا لانتباهكم ونأمل أن تستمتعوا برحلتكم معنا. نأمل أن تكونوا قد استمتعتم معنا ونتطلع لرؤيتكم في المرة القادمة. Crew seat for takeoff.